حوجي في كرشي، هاي كرشي ما تخرج. الغاشي كاع راه هنايا، هذوك خلطوا الماكلة وجاونا، هذوك كاع راهم كيما حنايا. ربي معاكم ان شاء الله. غير الخير خويا، مالك؟ كليت 3 طباسه تاع frites omelette، قلع شربات كبيرة وقدره تاع شربه، هكا لي حق 30 بنادم من هنايا. هاك تشوف، ورا طبيب، ورا طبيب. عساس قال لي راح يجيب الزلابيه ويشري قهوة. يا ودي لا لا، راه هنايا. او جانا رجع. ها طبيب، وين كنت؟ وين؟ اقعدوا كيما راكم، ما تحركوش. احنا ما قلنا لكمش قووا الماكلة وروحوا تعوجوا هنايا كيما les ressorts. ها الطبيب، راني حاس واحد راه يدردك لي في كرشي. شندير؟ كرشي بطرطق. الطبيب، بطني الحل يديك ربي. اي كرشي. روحوا شربوا النعناع، غلوا النعناع في الدار وشربوا. انت طبيب normal ولا تاع اعشاب؟ انا قلت لك كل حتى l'estomac دير لك erreur. هاي صلي على النبي، ها تمسخر بينا، ها مالكم؟ يسمى النعناع هو الحل؟ ايه، النعناع هو الحل. الصحة طبيب، ناكلو مع شوية كاوكاو، مكسرات، شوية قلب اللوز، زلابيه، شوية تيراميسو. نتوما في بالي باغي تحكم في l'intoxication، راكم باغي تهبلوني. يسمى النعناع وحده ساك؟ ايه ابن عمي، ايه. اي صح صح، الله يحفظك. هيا نروحو نتايا. ايه صح، هيا نروحو. كرشي مازال ضرتني انايا. سعديه. سعيد، شا قال لكم في السبيطار؟ روح دير لنا شوية نعناع يغلي، روحي. علاه راك دير في الريجيم؟ ودي لا لا، عمك الطبيب قالنا ديروا شوية نعناع يغلي، قالنا يزل عليكم شوية، قلنا خديكم الدواء ما تخلطوش. ايه صح، دوك ندير لكم، دوك ندير لكم. هكا بترباو، بمشي الخطرة الجاية اللي تجيبها قدامك تصلحها انت وهذا. كل العقل يشبع تولي الكرش تغني.